ويا اهلين تعيشوا قولوا لي واش راكم تبعتوا لولادكم ولا خاوتكم ولا لومجا. شوفوا انا اختي من النوع اللي ما يهمهاش واش تدي معاها، mais دوكا ولات هي demander ديروا لي العنب، ديروا لي تتشهى، ديروا لي البنان، ندي معايا بنان، يعني هي ولات تخير واش تدي معاها. Normalement الحاجة اللي شفتها فيها انه بالك تشوف لي يقراو معاها واش يجيبوا، يعني راهي تتشهى. حنا يعني الحمد لله يعني قادرين نوفروا لها، mais راني نهضر على اللي ما عندوش. ماذا بيا وكان les profs يعمموا لنا هاد الفكرة وهما يكتبوا لنا واش نبعثوا لهم لومجا هكا دراري يفيتو الشيكولا والكاطو هذوك لما يتباعوا، en même temps نبعثوا لهم حاجة genre كاينه في كل دار. وانا وقتاش هكا نكملوا هكا genre فرماج ولا معجون ولا وفريناها، ماشي حاجة واو وكاع يقدروا يوفروها لهم. واش حبيت؟ وقتاش تولي ديري لي هكا؟ اللي فات وقته ما يطمح في وقت غيره.